شايف امور يعني، شوف الاولاد يعني والله عايشين يعني عيشه صعبه، يعني الواحد يحكي الصراحه والله عيشتنا صعبه، بخيام شو لا كهرباء ولا مي بارده، يعني والله عيشتنا صعبه، عايشين احنا والاولاد شافت عينك يعني. والله صار في مشاكل سبب العصابات وما عصابات، فلينا على المنطقه صار لنا 4 سنوات، اسسناه وبعد جهد مكافحه يعني جينا لمنطقه قاحله كثير. والله الحمد لله حمل الامراض، ما في امراض نهائيا الحمد لله، يعني والله كثر خيرهم يعني ضربوا لنا اياهم والله على راسنا مفضلين لنا.